Ollie, you make me happy. هيئة الإذاعة البريطانية من لندن، أسعد الله صباحكم بكل خير. إليكم نشرة الأخبار يقدمها أدهم السقاف. أتخشى أن تنصت إليه. بلاش رشاد، بلاش رشاد أرجوك. بلاش يا رشاد، بلاش أرجوك، احنا مش قدهم. واليوم هو يوم أعمل عندك؟ لا لا، باسل ومغوار أنت يا أبا جهل، وكيف لا وأنت تقاتل رجالا بلا سلاح؟ من أسفه منكم وأنتم تحرمونه حق الكلام؟ Don't be afraid. I am your master. I will try to do my best in this life. Don't worry.